هيقعد يتناقش معاه وانا ما بعرفش اسكت. معلش بس لازم هتسلم. يلا. اهلا اهلا. ازيك يا عادل؟ الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ازي والدك؟ كويس، بيسلم على حضرتك قوي يا اهلا اهلا يا عادل. اهلا يا طنط. ازي ماما واختك؟ الله يسلمك يا طنط، بيسلموا على حضرتك. اتفضل. حاضر يا فندم. وناوي تقعد لاخر الصيف يا عادل؟ لا يا عمي، 10 15 يوم بس. وايه الهيصه اللي انتوا عاملينها؟ طبعا تعبتوا من الامتحانات وجايين بقى تفرفشوا. والله يا ابني انتوا جيلكم محظوظ. والله يا عمي كل جيل بيتصور انه تعب وما تمتعش بالحياه قد الجيل اللي بعده. ده الواقع يا ابني. ابدا يا عمي، ما هو كل جيل له همومه ومشاكله. عشان انتوا بتخبوا علينا مشاكلكم وفاكرين انكم تقدروا تحلوها لوحدكم، لكن ده غلط. ما احنا برضه يا عمي لنا طريقتنا في حل مشاكلنا. اللي عايز اقوله ان ظروف الحياه اتغيرت وبتتغير كل يوم. زمان مثلا كنتوا بتتجوزوا من غير الراجل ما يشوف الست اللي هيتجوزها. احنا دلوقتي حاجه تانية. الشاب فينا لازم يقعد مع البنت اللي هيتجوزها ويعرفها ويعرف كل حاجه عنها، وهي كمان لازم تقعد معاه وتعرفه وتعرف كل حاجه عنه. وحضرتك بقى قيس على كده حاجات كتير. عادل الشله كلها مستنياك يا اخي. عن اذنك يا بابا. عن اذنك يا عمي. اتفضل. ولو اني لازم اناقشك واقنعك بان جيلنا احسن من جيلكم وانكم من غيرنا ما تسووش حاجه. طبعا طبعا. ما يلا يا اخي. طبعا اذنك يا عمي. السلام عليكم. مع السلامة. الله يسلمك. الولد ممتاز في كل حاجه، انما افكاره مش عجباني. انا عارفه شبان الايام دي كلامهم كتير كده ليه؟ والله انا خايف على امال من افكاره المتحرره زياده عن اللزوم ده. من ناحيه امال اطمن، امال بنتي وانا مربيها على ايديا وعارفاها كويس. بس دي شابه برضه ممكن تتاثر بيه. ما تحملش هم، امال انا معلماها كل حاجه وهي عارفه حدودها كويس. ربنا يعمل ما فيه الخير. طب يلا بينا بقى، ما تحملش هم، يلا. عادل. اتحركش يا اخي الله. عادل تنزل ميه يا عادل؟ لا كمان شويه. طب يلا بينا احنا يا عصام. احب الميه. يلا يا يا شباب. امال. امال، ايوه ما تيجي نقعد بعيد شويه؟ ما هنا كويس اصل عايزك في حاجه مهمه. بس ولا بس ولا حاجه، تعالي تعالي بس. ايه بقى يا سيدي الحاجه المهمه اللي كنت عايزني عشانها؟ مش عارفه؟ لا. كنت عايزك علشان نقعد مع بعض لوحدنا شويه. مش حاجه مهمه دي؟ طب ما احنا كنا قاعدين مع بعض. مع الشله كلها. بقول لك لوحدنا، انتي وانا. اخصى عليك يا عادل، دول كلهم بيحبوك. يا ستي انا ما قلتش لا، انما يعني شويه للشله وشويه لنا لوحدنا. استنى بس. انت هتقعد 15 يوم، يبقى لازم اعمل لك فيهم ميزانيه. انت بتهربي من الكلام ليه؟ خلينا في المهم يا امال. اهم موضوع قدامنا دلوقتي ازاي توفر في المصروف. اولا مش ضروري تفطر. وثانيا الغدا ممكن تتغدى معانا كل يوم في الكابينه. ايه رايك بقى ان انا عندي طريقه احسن؟ ايه هي؟ تقعدي معايا كده على طول، وساعتها لا هاكل ولا هشرب لاني هشبع بيكي. ليه؟ هتاكلني؟ اه. يا ماما يا متوحش. انا عازمك الليله دي على سينما. بلاش الليله دي. ليه؟ عشان انا عامله لك حفله بمناسبه وصولك، وعازماكوا كلكم، كل الشله. عصام شوف شغلك. يا الله يلي هنا، يلي لابسين مايوهات، يلي قاعدين على البلاجات، يلي واقعين في الحب لشاشتكم. الليلة دي معزومين في كابينة سامي وهالي جالي وتويست وشيك وسلو، واللي سمع يقول للي ما سمعش. لحظه يا عادل. اتقل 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 انت. اوعى عدونا حبيبي عدونا. ايوه ايوه يلا عيب عيب عيب. يا رشيد
انا جايه. لا تعال انت جاي معايا. استنى يا جدع. امال. تاني. ايوه في حاجه يا امال؟ في صندوق بيبسي كولا على الشمال وحياتك دي لهوايه. حاضر. امال، انت مش عامله الحفله دي عشاني؟ ايوه. مش غنينا، مش رقصنا، مش هيصنا، مش اكلنا وشربنا؟ ايوه. طيب ممكن بقى انا وانتي نقعد مع بعض لوحدنا شويه؟ ما احنا مع بعض اهو. يا ستي بقول لك انا وانتي لوحدنا، انتي وانا بس. لا. افتحي بوقك يا قطه. امال، انا سامي جاب لك الكارنيه؟ لا. سامي يا سامي. نعم يا امال. فين الكارنيه بتاع عادل؟ انا اديته لخالد. يا خالد. ايوه الكارنيه بتاع عادل يا اخي. معايا اهو. الله يا امال، اما الجاتو ده حلو الشكل. انت اللي عملتيه؟ ايوه ماما علمتني. عملتيه ازاي؟ طب هقول لك مش هتبقى تجيبي يا بنت. هلو. هلو عادل، تاخد بق؟ لا متشكر قوي، ما بشربش. طب اسمع، تعال اسهر معانا الليله، هنسهرك حته سهره فل. معلش مرة تانية. ليه رايح فين؟ يا اخي واحد بيسال التاني رايح فين، قال له هضايق القبه، قال له هتضايقها ليه؟ عملت لك حاجه؟ عن اذنك يا اشرف. اذنك منين يا جحا؟ نشوفك امس. تعرف الجماعة دول منين؟ دول كانوا معايا في السعدية. هتلاقيهم لسه في السعدية، ولو شفتهم بعد 20 سنة هتلاقيهم برضه في السعدية. انما والله دمهم خفيف، واخدين الدنيا ضحك وبيجربوا كل حاجة. سيبك منهم، دول باين عليهم جماعة مش كويسين. يلي واقفين وبترغوا، يلي نايمين قوموا واجروا، ماتش الفولي هيبتدي، يلا يلا. ما يلا يا عادل. عن اذنك شوية. طيب. يلا يا نادية، يلا يا جماعة. عاجبك يعني كرباك المايه اللي خدته النهارده؟ امال، ما تنسيش احنا النهارده رايحين سينما لوحدنا، وبعدين هنروح ناخد جيلاتي في جليم، وبعدين نتمشى على الكورنيش ونتكلم. عايزين نفهم بعض يا امال. يا الله يلي خارجين من السينما ومروحين، انتوا على ام 50. بكره حفله شيخ العرب عند عادل في الكبير. اطلع يا بيه، اطلع. ايوه عن اذنكم يا جماعة. فيه ايه؟ مش عارفه. روح شوف ماله يا خالد. عادل، ايوه. مالك يا عادل؟ ولا حاجة، عايز اقعد لوحدي شوية. يعني ما اقدرش اقعد معاك؟ لا ابدا، اتفضل. في ايه؟ متضايق شوية. من ايه؟ من تصرفات امال. ليه؟ عملت حاجة؟ ما اعرفش، انا حاسس ان امال حاطه الشله دايما حاجز بيني وبينها، لدرجه ان انا ابتديت احس انها ما بتحبنيش. ما بتحبكش؟ انت عبيط ولا ايه؟ ده احنا كلنا حاسين ان امال بتحبك. انا اللي لازم احس انها بتحبني. النهارده مثلا طلبت منها، اترجيتها اننا نخرج مع بعض، نتمشى، نروح سينما. كانت النتيجه ايه؟ زي ما انت شفت، الشله كلها جت معانا، وطبعا امال هي اللي قالت لهم، وتلاقيها هي اللي عزمتهم كمان. لا يا عادل، انت مزودها شويه. ليه؟ هو انا طلبت من امال حاجه غريبه ولا مستحيله؟ انت مش بتخرج مع ناديه لوحدكم؟ مش بتقعدوا مع بعض لوحدكم؟ حصل ايه؟ عمرها عملت معاك كده؟ ما ترد.
إذا كانت أمال بتحبني صحيح لازم تعرف إنه من حق عليها